السلام عليكم. أريد الكل تركز على اللي راح أحكيه هسه بالحرف الواحد رجاء. هذا الشي لمصلحتشن مو إلي. أنا بالله أخذت حذري واحتياطاتي. قبل فترة صار هاي أسبوع إحنا يعني من يوم الأحد لليوم بيصير فد شي بالتليجرام، وهذا الشي يعني أنا شفته بعيني. تمام، ما أقدر أدزلكم الأدلة لأنه هذا الشي راح يمس عرض الناس. شوفوا، حاليا اكو بوت نزل جديد بالتليجرام. اكو ناس ايسر وجماعته احنا يعني نعرفهم مشهورين بالتليجرام، ذولا يبتزون هواية بنات. حاليا يعني من بداية الاسبوع لحد الان 356 حالة ابتزاز بالتليجرام، ومن ضمنهم بنات خالتي 2 موجودات هسه قاعدات دا يقتلون بيهن بسبب الصور وبسبب الارقام. شوف انا السالفة شلون دا تصير. هذا البوت يجي على انه هو اشعار من تليجرام، بمجرد بس تطبين على الاشعار، مو تدخلين على الرابط وكذا، لا يعني اجاك اشعار بس مجرد دخلتي عليه دا تشوفين شنو هذا المسج الاجاك، مجرد بس تدخلين عليه التليفون، شايفة التليفون كله ينفتح من الايميل ومن الرقم ومن اليوزر ومن الرمز ومن الصور ومن كل شي موجود بالتليفون. التليفون ينفتح قدامه عبارة عن انه كل شي موجود، هاي الصور، هاي الارقام مالتك من فوق اللي جوا، حتى الاشياء اللي انت ما تعرفيها، حتى سلة المهملات اللي انت تمسحين بيها وتضمين بيها الكل يدري بيها، اللي الناس اللي دا تفتح هسه وتهكر وتبتز. حاليا اني اكو ناس اعرفهم كلش قريبين علي، هواية يعني يساعدون بنات بالابتزاز. رحت حكيت وياهم بهاي السالفة وقالوا احنا دا نشتغل على هاي السالفة. صار يومين وقربنا انه نحل هاي السالفة. هو الشخص اسمه المهيب، طبعا كلش معروف بالتليجرام. اللي عرفته من الموضوع انه لحد الان انا طبيت على، يا ريتني ما طابوا، شايفه بنات البصمات سمعتها تشق القلب. تعرفن يعني شنو؟ المرة اللي تلطم على خدها وتصيح تطشر عرضنا، بناتي منو يتزوجهم؟ البنات راحة من يدي، وهذا اللي يبكي زلمة مشورب يقول له بناتي عرضي راح يروح، امسح الصور، ابوس نعالك امسحهن، امسح البصمات، امسح الصور، راح طشرت عرضنا امسحه. يبكي ويعيط. تعرفون يعني شنو؟ زلمة مشورب. ونسوان ايش كبر المرة. والبنات طبيت على الصور وكان بنات فضيحة قاعدات حفلة عائلية بنات، وحاطات الاكل مال زكريا بنات، وهاي حفلة عيد ميلاد، وهاي حفلة خاصة، وهاي حفلة عرس. بحيث النصيحة اللي أنا هسه راح أقدم لكم إياها، أول شي تفعلن التحقيق الأمان. ثاني شي اليوزر تمسحنا أمانة، ولا وحدة تخلي يوزر. الرقم عوفنا بالله ما تقدرن تغير الرقم انتم بالتليجرام. شي يصيحوله لما نتفعلن الخطوتين بأمان راح تجيكن إشعار على التليجرام. هذا الإشعار اللي راح يجي من تليجرام ثبتنا اللي فوق، حتى إذا يجيك إشعار من ذاك التليجرام المزيف قبل مسحيه بدون ما تدخلي له. تمام، حتى تميزين بين التليجرام الشركة الأصلية وبين التليجرام هاي الشبكة المزورة. وبعدين شنو تسوين؟ الصور اللي موجودة بالمحفوظات وحدة تنزليهن وتحطيهن برام وتمسحيهن كلهن من المحفوظات. التليجرام من اكثر التطبيقات اللي هي الها سهولة للشخص اللي دا يبتزه او المبتز انه يدخل على ويبتزه.